كن قويا بالله، فمهما واجهتك من صعوبات تذكر أن الله هو المعين، وهو الذي يمدك بالقوة والعزيمة لتجاوز كل التحديات، فلا تفقد الأمل في رحمته وكرمه. تستطيع أن تكون قويا بالله إذا استشعرت أن كل ما يحدث حولك هو من تدبيره، وأنه لا يوجد في هذه الحياة ما يستحق القلق، فثق أن الله يختار لك ما هو خير، ويعلم ما لا تعلمه أنت. عندما تشعر بالضعف تذكر أن قوتك الحقيقية تكمن في إيمانك بالله، فكلما زاد اعتمادك عليه زادت قدرتك على مواجهة الصعاب واحتواء الأزمات وتحقيق الإنجازات. كن قويا بالله، ولا تدع الخوف يتسلل إلى قلبك، فالله هو السند الذي لا يخيب ظن عباده، وهو القادر على تحويل الصعوبات إلى فرص والآلام إلى دروس قيمة. تذكر دائما أن القوة ليست في عدم الشعور بالضعف، بل في كيفية التغلب عليه. فكن قويا بالله، وثق بأنه معك في كل خطوة تخطوها، يرشدك وينير طريقك. عندما تجد نفسك محاطا بالهموم ارفع يديك إلى السماء واطلب العون من الله، فهو الذي يملك مفاتيح الفرج وقادر على تغيير الأمور في لحظة، فلا تفقد الأمل في رحمته. كن قويا بالله، وواجه كل تحد بعزيمة لا تلين، فكل أزمة تعبرها بنجاح تقربك خطوة من تحقيق أهدافك وتزيد في رصيد تجربتك الحياتية. الإيمان بالله هو القوة التي لا تنضب، فكلما تمسكت به كلما شعرت بقدرتك على مواجهة أي ظرف، فابحث دائما عن السند في إيمانك وثقتك به. تذكر أن الله لا يكلف نفسا إلا وسعها، لذا كن قويا بالله وواجه كل ما يصعب عليك، واعلم أن كل امتحان يمر بك هو فرصة للنمو والتطور. في لحظات الضعف الجأ إلى الله بالدعاء والتضرع، فهو وحده من يستطيع أن يبدل الحزن فرحا والضيق سعة. فكن قويا بالله، وثق بأن الفرج قريب. كن قويا بالله، فكلما زادت التحديات في حياتك زادت فرصتك لإظهار قوتك الحقيقية، فالإيمان هو السلاح الذي يمكنك من التغلب على الصعوبات. فاجعل ثقتك بالله لا تتزعزع. في كل مرة تشعر فيها بالهزيمة تذكر أن الله معك، وأنه يراقبك ويشاهد صبرك. فإن كنت قويا بالله ستكتشف أن كل محنة هي مجرد مرحلة في طريقك نحو النجاح والتفوق. عندما تتعثر ارفع رأسك عاليا واطلب العون من الله، فالقوة لا تعني عدم السقوط، بل تعني النهوض مرة أخرى. فكن قويا في إيمانك، وستجد أن الدعم الإلهي يأتيك في أشد اللحظات. لا تدع اليأس يتسلل إلى قلبك، فكن قويا بالله، وذكر نفسك بأن كل شيء يحدث لحكمة، وأن الله لديه خطة أفضل لك مما تتخيل. فاستمر في السعي وثق بما هو آت. أنت أقوى مما تظن، فكلما واجهت الصعوبات كلما زادت قوتك. وكن قويا بالله، لأن الإيمان هو الضوء الذي يضيء لك الطريق في أحلك اللحظات. فلا تنسى أن ترفع دعاءك له. عندما تشعر بأن الدنيا قد ضاقت بك تذكر أن الله هو الفرج، وأن قوة إيمانك به هي المفتاح الذي سيفتح أمامك الأبواب المغلقة. فكن قويا ولا تفقد الأمل. في كل تجربة صعبة هناك درس ينتظرك لتتعلمه، فكن قويا بالله، واعلم أن كل تحد هو فرصة لتقوية إيمانك وتطوير نفسك. فاجعل من كل عقبة بداية جديدة. الضعف ليس عيبا، بل هو جزء من تجربتك الإنسانية، لكن القوة الحقيقية تكمن في كيفية مواجهتك لهذا الضعف. فكن قويا بالله، واسمح لإيمانك بأن يقودك إلى بر الأمان.
تذكر أن الله لا يترك عباده في الضيق، بل يختبرهم ليقوي إيمانهم. فكن قويا بالله واحتفظ بعزيمتك، فكلما زاد صبرك زاد قربك من الفرج. في كل مرة تواجه فيها صعوبة تذكر أنك لست وحدك، فالله معك ويمنحك القوة التي تحتاجها للاستمرار. فكن قويا بالله وواجه الحياة بعزيمة وثقة. كن قويا بالله، فالإيمان هو الدرع الذي يحميك من مشاعر الخوف والقلق. وعندما تشعر بأنك محاصر بالصعوبات تذكر أن الله يملك مفاتيح الفرج، وأنه لا ينساك أبدا. في لحظات الشك والضعف استعن بالله، فهو الذي يضع الأمل في قلوبنا ويمنحنا القدرة على التغلب على جميع التحديات. فكن قويا في إيمانك واجعل من كل أزمة فرصة للانطلاق. تذكر أن القوة الحقيقية تأتي من الإيمان العميق بالله، وكلما زاد اعتمادك عليه زادت قدرتك على مواجهة الحياة بشجاعة. فالضعف ليس النهاية، بل هو بداية الطريق نحو القوة. عندما تتعثر في مسيرتك لا تدع اليأس يتسلل إليك، بل استمد قوتك من إيمانك بالله، فهو الذي يمسك بيدك ويوجهك نحو الطريق الصحيح. فكن قويا ولا تفقد الأمل في رحمة الله. في كل صعبة تواجهها تذكر أن الله يختبرك ليصنع منك إنسانا أقوى. فكن قويا بالله واستقبل كل تحد برحابة صدر، واحتفظ بالإيمان بأن الفرج قريب. لا تنسى أن الله يراقبك في كل لحظة، وعندما تشعر بالضعف ارفع يدك بالدعاء. فكن قويا بالله وثق أن دعواتك ستصل إلى السماء، وأن الله سيستجيب لك في الوقت المناسب. عندما تبدو الحياة قاسية تذكر أن الله قد أعد لك ما هو أفضل. فكن قويا بالله واستعد لاستقبال الفرح الذي يأتي بعد الحزن، فكل شيء له حكمة في النهاية. الإيمان هو القوة التي تدفعك للاستمرار حتى في أصعب الأوقات. فكن قويا بالله واعتبر كل عقبة فرصة لتجديد العزيمة ولتذكير نفسك بأن الحياة مليئة بالفرص. تذكر أن الله لا يترك عباده في الضيق، بل يرسل لهم العون في الوقت المناسب. فكن قويا بالله واحتفظ بإيمانك، فكلما زادت تحدياتك زادت فرص نجاحك. عندما تشعر بأن الدنيا قد ضاقت بك اذكر نفسك بأن الله هو الفرج، وأنه لا يوجد شيء مستحيل مع الإيمان القوي. فكن قويا بالله واغتنم كل لحظة لتكون أفضل نسخة من نفسك.